فانت لما تلاقي المشاكل وتلاقي الحاجات اللي في حياتك اللي تنكد عليك دي، اعمل حاجه واحده بس، سيب الباب موارب. دايما سيب الباب موارب، ما تقفلش الباب ابدا، عشان لو عوزت ترجع تلاقي حته الباب موارب فيها ترجع منها. حصل لي كده موقف زمان وانا في الشركه برضو من حوالي 20 سنه كده. كنت انا في الشركه وفي واحده وانا في الميتنج قامت بقول لها حاجه، فقامت زعقت لي، فزعقت لي انت بتزعقي لي، طب اطلعي بره. المهم خلصت الميتنج وطلعت لقيتها قاعده مع الايجنسي مانجر، فطلعت مع الايجنسي مانجر دي ازاي قاعده هنا، انا طلعتها من الميتنج ازاي قاعده هنا. فالراجل انا كنت متحامل جدا وانا بتكلم، فالراجل ابتدى يزعق معايا، فبدل ما كانت الخناقه بيني وبين بقت الخناقه بيني وبين، قمت انا نازل بقى متضايق من كنت مكلم الدايركتور وقلت له في كذا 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 واتخانقنا ومشكله كانت كبيره جدا. اتعلمت هنا ايه ساعتها بقى؟ اتعلمت ان انت في اي مشكله انت كده كده هتقابل مشاكل، عشان بس نبقى احنا كلير مع بعض، كده هتقابل حاجات في حياتك تنكد عليك. فانت لما تلاقي المشاكل وتلاقي الحاجات اللي في حياتك اللي تنكد عليك دي، اعمل حاجه واحده بس، سيب الباب موارب. طب ليه نسيب الباب موارب؟ عشان لو عوزت ترجع تلاقيه موارب. طب لا انا مش هرجع تاني، مش ترجع تاني، مش تبقى بتاع بيزنس، مش ترجع تاني وتقول على كرامتي وحاجتي وحياتي ومستقبلي وانا فين وكرامتي فين، مش بتاع بيزنس حضرتك كده. لكن في البيزنس لا، نسيب الباب موارب ونرجع. احنا مش بنتلفظ ومش هنشتم بعض ومش هنهين بعض، فده قصدي مش عشان الكرامه فاحنا هنموت يعني او هنبقى معدومين، بس انا قصدي دايما في البيزنس في علاقاتك جوه البيزنس خلي دايما الباب موارب، ما تخسرش ابدا حد، حتى لو ضايقت من حد نسلم بالشياكه ونمشي بالشياكه ونخلي فيه حته كده لو عوزنا نرجع نعرف نرجع منها. السلام عليكم.